بدي ادوس على راسه موتي، ادعس على نص قلبه. شو اسمك؟ اسمي طه. شو اسمك؟ مصطفى. محمد. شو اسمك؟ عمر القاسم. شام. قد ايه عمرك؟ 8. عمري فايت ال 11، عمري 10. عمري 14 سنة. 9. 10. 10. 14. 12 سنة. 8 سنين. 9 سنين. شو عم تعملي هون؟ عم نعمل مظاهرة بالثورة. عم جاي على الثورة. نحن واقفين بمظاهرة لإسقاط الأسد المجرم. طلع محتفلين المظاهرة. بالمظاهرة. عم شهر مظاهرة. تطلعي بالمظاهرة؟ بس تكبري شو راح تصيري؟ دكتورة. بس تكبر شو راح تصير؟ دكتور إن شاء الله. أستاذ. مهندس. مهندس. طيب بس تكبر شو راح تصير؟ أستاذ. مجاهد. مجاهد. تكبر شو راح تصير؟ مجاهد. دكتورة. دكتورة؟ إن شاء الله دكتورة. طيب هلا إذا وقع بشار بإيدك شو راح تعملي فيه؟ بدي أدوس على راسه، أدعس على نص قلبه موتي. نعدمه. موته. رح تقتلوه؟ إيه. هلا إذا وقع بشار بإيدك إيش بتساوي فيه؟ موته. بدك تقتليه؟ على الخالص؟